اخي كل اللي بدها اياه المستوره اختك بصير، بس كل شيء بيحرز ثمنه. ايوه، واختي مستعدة تدفع لك يلي بدك اياه، بس كل شيء يكون على اصوله. ايه انا جاهز، انت بتعرف شغلي كله على الملي. طيب وقديش بدك على كل هالدعكه؟ قبل ما نحكي قديش بدي على كل هالدعكه، بدي اشوف الحجج كلياتها. ها، مشان شو بدك تشوفه؟ مشان نعرف هي باسم مين وشلون صارت باسم امه للدبوب. ها، يعني انت بدك تعرف الارميه كلياتها لمين كانت. يا عيني عليك. بسيطة، أنا باخذك لعند بيت أختي وهي بتفرجيك كل الحجاج ورقة ورقة. لا بشكري دخيلك، أنا على حارتكم ما عاد إلي فوت بنوم، بكفي القتلة اللي أكلتها من الدبور مشان القهوة. لا تخاف منه، لا تخاف منه كرمو. شلون ما خاف منه؟ شلون؟ زنيفته انقصي وما عاد إله جاية لهون ولا قاعدة بالقهوة. صلاة محمد؟ إيه والله. وشلون قدرتوا توقفوه عند حده؟ هذا العقل لما بيشتغل على المظبوط بيصير اللي بدك اياه وعلى كيف كيوفك كرمو. إيه بس انا ما راح اروح لبيت المستورة اختك، وهي ما راح تعطينا شيء ولا راح ترجينا ولا ورقة. اخي معناتها بتجيب لي شو مكتوب على كل حجة وانا بكمل الشغل من عند مني. ايه اذا هيك الشغلة بسيطة، وانا راح اجيب لك الاوراق وتشوف عليها بالحرف الواحد. يا عيني عليك، هلا بنتفق قديش بدنا على هالدعكة. وانا سمعانك كرمو. وحددتوا موعد العرس؟ ايه تقبريني، حددناه الخميس الجاي. يو، معناتها ما ضل غير كم يوم على عرس اشرف وزهرية. اخ اخ، بس يا ريته الخميس الجاي ما يجي. ولي على قامتي عليكي، مانك رضيانة ما؟ لا والله يا خالتي، لا والله مالي رضيان. معناتها ما في غير تعملي مثل ما عملت ام اكرم بكنتها. وشو عملت؟ ضلت تداحم فيها وتداحم فيها وتضايقها لحتى هربتها هريبه من بيت جوزها، وقامت تاني يوم وجوزته. ما بدها صفنة نزيهة، ما بدها صفنة، ما عندك غير هالحل لحتى تجوزي ابنك من بنت اختك. وانت قلتيها، هيك رح بيصير. بخاطرك. لك عادي قاعدين لسه؟ والله عندي كثير شغل. إيه الله معك ميسر. الدبور بده اياني لك ابو الصيد. ايه وبيقول لك اسمع كلمته ولا تساوي شيء الا يكون له علم فيه. العمى، شو الجواز على كيفه كمان؟ لكن اللي بده يدفع مصاري بدها تنسمع كلمته غصب عنك ابو حديد. شو يعني ابو الصيد؟ يعني اسمع كلمته واجل زوازك لبعد عيد الصغير، بلا ما يزعل منك وما يعود يعطيك مصاري مشان الزواز، وساعتها راح يروح عليك كل شيء والله. لا دخيلك يا ابو الصيد. لكان ضب لسانك بتمك ولا تعانده لابو حمدي. طب اذا سالني ابو ماضي امتى بدك تساوي العرس، شو بدي اقول له؟ قل له عم زهز حالي وبس اخلص تزهيز رح بعلمك. على نافوخي صار. اسكت اسكت، اجى ابو ماضي. يا ميت اهلين وسهلين باخي ابو عاصي. بالمهلي ابو ماضي. السلام عليكم. والشباب تعي. ميت اهلين باخي وبحبيبي ابو عاصم، سيد الرجال كله والله. شلونكم شباب؟ الله محييك يا ابو عاصم. شلون سهرنا الجديد؟ على كيوفك. راح اعملكم بريق شاي اكرك عجم يا رجال. بس دخيل عينك كتر السكر. مو على عيني صهري. شو ابو حديد؟ وين نمت امبارح؟ عند ابو العاص بالارض.